3, 2, 1. تبون مبروك عليك العهده الثانيه، تخدمها بالصحة والهنا ان شاء الله. جيت نوجه لك رساله. خوتي، هذا الفيديو c'est un message، بارطاجيوه لي على وجه ربي، وعلى بالي بلي هذا الفيديو حيتبارطاجي وحيوصل وحتشوفوا ان شاء الله. عمي تبون، عمي تبون، في وقت ما الشباب قاع اتفقوا باش يقولوا لك كلمة واحدة اللي هي قالوا لك نكرهوك، انا قلت لهم لا لا، حبسوا، قلت لك نبغيك، وعلى كلمة نحبك خلصتها غالي يا عمي تبون. الناس ولاو يطعنوا فيا وقالوا لي شراوك بالدراهم وقالوا لي انت حركي وسبوا لي يما، بصح وكيلكم ربي، جميع انسان غلط فيا وطعن فيا وكيلك ربي. انا على بالي واش معناتها الفتنة في البلاد، وعلى بالي واش معناتها البلاد بلا رايس. وحكى لي بابا في وقت التسعينات كي كانوا يجوا يدوا لك اختك قدام عينيك ويغتصبوها قدام عينيك ويقتلوها قدام عينيك وتهدر تتذبح. عرفت واش معناتها قيمة البلاد بلا رايس، وعرفت قيمة الرايس. قلت لك نحبك عمي تبون، راني رافد في ظهري message تاع الشباب كاع. تهلا فينا عمي تبون، رجع لنا الضحكة في وجوهنا. الضحكة غابت عمي تبون، الضحكة غابت. خدمت البلاد ما خدمتش، درت ما درتش، انا ما يهمنيش. انا يهمني حاجة، احنا رانا ولادك وجبتك القدرة وراك حكمت العهدة الثانية. بين لهذا الشعب اللي راه يدعي كاع عليك بالشر، بين له باللي كان غلط. اخدم عمي تبون، احنا الشباب احنا عندنا طاقة شبابية رهيبة، استغلها عمي تبون. دير لنا مناصب شغل. علاش انا ما نديرش فيزا ونروح l'Europe نتقاعد؟ علاش toujours نروح بهذيك تاع لاجئ؟ علاش عمي تبون؟ احنا ولادك عمي تبون، رانا ولادك، تهلا فينا وتهلا كاع في البلاد عمي تبون. هاد البلاد راهي امانه في رقبتك.